الشمس راه تشويك وتلويك وتدويك. أرى الرع داك المصباح السحري. أنا علاء الدين، أنا علاء الدين، أنا ولد الشعب، أنا مغربي مسكين. برات المصباح ديالي والخادم الأمين، الغريب فوق السور العالي والرب المعين. أنا علاء الدين، أنا عمري 20، أجي أجي تشوف معانا الخيال والعين الصبري. في ظلمة الليل الباردة وصل الجن غبر بحال الظل. علاء الدين حل الباب بالتخبية ودخل، ما بغاش يفيق الوالدة تحل، غير سد عينيه بدا يبان ليه الغريب والحبل. ونوض ابو ركابي، سرتي الطلامط الله يلقيها ليك. الوليدة. انوض ولد الحرام نوض. الجن الوليدة الجن. بسم الله الرحمن الرحيم، يا ربي تهديه ولا تديه عليا نتهنى منه. والله الوليدة تدازت عليا البارح. دازت عليك البارح؟ انا راه حياتي كاملة دايز عليا train، من نهار خرجتي من كرشي ما شفت الربح. وبلاتي يا الوليدة مالك شاعلة، لحني واحد مول البيكوب في حفرة كنت غنموت. دعيتك الله، هذا ما نقول. قرانك خدموا وعاونوا والديهم ونقدوا خوتهم، وانت عطيها غير التسلقيط. والوليدة كن ما الجن كن راه الدم والأمانة أمانته. انت هو الجن، نوض غسل حالتك ودرق عليا كمارتك. دابا غير بالعقل، إلا كنت تنكذب عليك كيفاش جيت طاير من الصحراء لهنا؟ القرقوبي اللي طير لك عقلك. والوليدة. سير سير. مشاكل نكون زعما حلمتها، ما يمكنش. في ال portable voilà داه ليا ولد الذين. الوليدة الوليدة. قلت لك درق عليا زلافتك. وهاد الزرقالاف منين جات؟ بعتي portable ك ب 200 درهم؟ لا، ال portable داه مول البيكوب وعطاني 200 درهم. وفرحانه وجه الويل. لا ما بعتش. وسير غسل حالتك قبل ما يتجمع عليك الدبان، سير. خردولاتي ياك ما بعتو. علاء الدين ترون روينة، ها هو في الصحراء ها هو في المدينة، غير زايد يعذب فمو الحنينة، خرج يبدل الجو ويفرج العوينة. وفين العود؟ حمزة عشيري. وشحال وانا كنصوني لك ما كتجاوبش. مشى ليا ال portable. فين مشى؟ قصة طويلة. اجي. علاء الدين خوروه في portable. ولا راه بعتو يمكن. يمكن. إلا البارح تلاقيت مع واحد دمو البيكوب داني للصحراء، ومن بعد دخلت للدار ناست، نط في الصباح لقيت ال portable طار و200 درهم في الجيب. ياك ما ياك ما شنو؟ ما يكونش مول الفعلة دا شي حاجة اكثر من ال portable ولا؟ انت سير لنفخ لامك راسك. صبحنا على الله، شنو هادشي؟ مالك؟ جاني message من عندك. الرقم ديالي. وياه بلاتي نقرا شنو كتب. قول لصحيبك البنه في البراد، اللي بغى السكر نزيدوه. ها اللي تنقول من الصباح وما متيقني حتى واحد. تزير معانا راك مفافي يا معيزو. هذا هو مول البيكوب. اللي برعتيه وبرعك. صافي يا صاحبي مالك حامض. ريح غسان خليه يعاودنا. دار معايا نجبد ليه براد قديم من واحد البير ويعطيني 1,000,000. حتى واخا تكون غتجبد الذهب. وراه قلتها ليه وقنعني. ايوا. مشيت معاه دخلت اللعيبة لقيت البراد، ما بغيتش نربطو مع الحبل خفت يديه ويخليني تما. ايوا. صافي ما عجبوش الحال ويسد عليا. وكي درتي تا خرجتي؟ غنقول لكم كيفاش خرجت غتبداو تضحكوا عليا. ويلي على نضحكوا راك خونا. وحبيبنا انت يا صاحبي. نقدني واحد الجن. صافي صافي يلا. اجي يا صاحبي ماك تقلقتي، ها كنضحكوا معاك. انت مالو ولا على سبه؟ وعيقتي عليه. وراه شديت فيه شوية. شنو نجاوب هاد خونا؟ هذا باين دار تحت منه شي ملينات. ها وقول لي عندنا البراد. ما عندناش. وانت قولها لي، قول لي جمع معاه المليون وتلاقى وحده جامع الرحامنه مورا العشاء. تقدر يكون حنشه. انت مالك مرعود مالك؟ انا غنقلقلو، انت عطاكي عليا. صافي مشات. البلانات دارو كل وهمو، اللي لقى شي ضحية يشرب من دمو. علاء الدين هاد الساعة مازال في غمو، دار التاعية ورجع عند امو. الوليدة مالك الوليد؟ امي انتي مول الكرا غيجيب لينا البوليس الا ما خلصناش. والله تطيح البطان بالله. ارجع لها ولدي، واش باغي ترشى في الحباسات؟ شحال تيتسالك؟ 60,000 ريال. 4000 ديال مول البيكوب، بقات 56. اليوم غدا ندبر عليها، كوني هانيه. اولدي خلي مكاتب الله تصرف، فلوس الحرام ما فيها بركة. ما تخافيش الوليدة، عندي بياسات غنبيعهم في الجوطيه. الله يفرشك ويغطيك بالرضا ولدي. تا انا غنمشي نشوف جارتنا القديمة. شكون؟ فتيحه، غنشوفها الا عندها ما تسلفني. ديك فتيحه واكله الدق كتار منا. لا قالوا لي ولات خدامه في داكشي ديال الانترنت. كي دارت ليها السيدة ما تتفرقش باللي في الزرواط. تدير شي حاجة سميتها روتيني ولا ما نعرف. خدامه بثلاجتها. ثلاجه؟ والو والو. ها انا مشيت عندك، تدخل ليا دوك صحابك الشمكاره للدار. شحال من مرة قلت لك الوليدة صحابي ماشي شمكاره، انت اللي بالك داير شي تحسينه ولا شي حطه في شكل تتقولي عليه شمكار. وما تدخل حد للدار. والله ما يدخل شي حد غير تاحي. أوه، بلادي ظلموني، أوه، لمن نشكي حالي. فهاد البلاد عايشين في غمامة، طالبين السلامة، نصرنا يا مولانا. صرفوا علينا حشيش كتامة، خلونا كي ليتامى نتحاسبوا في القيامة. المعقول. مع الدوخة والجن والصفر والغربي نسى علاء الدين البراد اللي كان في القب مخبي. ما حلمتش هادشي، مول البيكوب حقيقة، تقبة حقيقة، الجن حقيقة، طيران حقيقة. علامة محينك. اجي انت هو الاول غنبيعك في الجوطية. عيدا شوية د الغبرة. ناري شنو هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الصراط المستقيم لا عليهم الضالين. تقرا عليا الفاتحة؟ واش باغي تخطبني ولا شنو بغيتي؟ طلقنا. شكون انت؟ انا مول البراد. انت هو الجن المسلم اللي دار فيا plaisir. ما تنعرف لا جن لا جنيه، انا مول البراد. قول شنو باغي. البراد هو المصباح السحري. سميه حتى المقراج البلدي، راه ما مساليش لهاد الشيء. شنو بغيتي؟ قول. تريح، باغي تزرب عليا ولا؟ فين هي ديك شبيك لبيك عبد بين يديك؟ ما تبقاش تفرج بزاف في المسلسلات، راه كلشي كذوب. انا عفريت ولد الوقت. غتقول شنو بغيتي دابا ولا غنرجع للبراد؟ صافي بلاد فيه، خليني نفكر. وسير فكر مزيان، عاد بدات تبحكك على البراد. تمالك زريقة، هبط كواريك، انت هو العبد ديالي. شمكار موسخ بحال كاع ما يستحق البراد. الموسخة يمك. تفو على قليل الترابي، العفاريت تيخرجوا في القصور والفيلات وانا خارج في خربه. تا واحد ما تيختار فين تيحل عينو. الرجولة والمعدن الحر هما كلشي، اما الزواق راه تيطير. شحال من غاني طلع شماتة، وشحال من حاكم طلع جبان. هادي عندك، ولكن دابا راه خاصك تختار، راك معطلني. شنو تدير في داك البراد بعدا؟ تنوجدها تاي. حامض. بغيتي الحامض؟ تحبسش من الحامض. من هذا. وهدر راك قهرتيني. بغيت نمشي لبرا. خرج، شكون حبسك؟ وبرا اوروبا. نطير بيك تما ونحطك. Voilà. وها انت وصلتي، اشنو غدير؟ غنربي الريش. باش بالنوار. دير لي الوراق. قالوا لك سميتي جاكلين انا. دير لي الاقامه. وراها انا عفريت ماشي موظف حكومي. تما عفريت من التلابه، شنو تتعرف دير؟ اللي بغيتي، ولكن غاقول شي حاجة منطقية. بغيت لاند روفر. شنو هادي؟ quatre-quatre كبيره. وعلاش؟ بغيت نبان بها على بنادم. انت مالك؟ شتي تا كلخ. من هذا. شوف، فكر في شي حاجة كنتي تتحلم بها ليل ونهار وقدرتي تحققها. ال portable مثلا. على ذكر ال portable، جيبوا لي من عند مول البيكوب. ركز معايا، عقلتي على شحال هادي ملي كنتي تتشوف الناس هازين الكاتيل ونوكيا وانت غير تتفرج؟ عاقل. وعقلتي شنو كنتي تتقول مع راسك؟ ما عقلتش. كنتي تتقول صافي غير ندبر على portable حياتي غتبدل. فين باغي توصل بهاد الهضرة؟ نهار ولا عندك ال portable تبدلات حياتك؟ لا. ها ايوا راه بحال ال portable بحال الطوموبيل. بحال بحال. Normal. خدمني. صبل الحوايج وطلعت نشرهم. بركة من التفلية يا صاحبي، مالك؟ وبغينا نخدمو. كيفاش غندير ليك؟ واش عندي شركة انا؟ وتحمقني نتايا. شوف، راني داير معاك زوين، راه ما بغيتكش تسرع ودير الاخطاء اللي داروا اللي سبقوك. ويلي، كاينين الناس قبل مني هضرتي معاهم. الالاف ديال الناس. شتي هاد البراد راه من يامات النبي سليمان. شنو الاخطاء اللي داروا؟ اخطاء ديما متشابهة، كلهم داروا نقله من الحماره للطياره وجابوها في راسهم. ما فهمتش. مثلا واحد العزوه في قبيلة محاشره في افريقيا طلب مني نردو زعر. ايوا. شدوه حرقوه، صحابهم سحار. واو واو واو. واحد خونا عاوتاني في البرازيل عايش تا هو في البرارك بحالك، قال لي نبني ليه فيلا بالجردة ولا piscine، وغير بنيتها ليه في نفس الليلة دخلوا عليه قتلوه وداو ليه رزقه. تتفايل عليا ديال الكلب. غا تنصحك، تيبقى فيا بنادم نحقق ليه الحلم ديالو ويتحول في الاخر الحلم الكابوس. انت دابا هو الخبير في هادشي ديال علوم البراد السحريه، عطيني شي اقتراحات. لا، ممنوع عليا، انت اللي خاصك تطلب. مشاكل. تقدر تبدل فيا شي حاجة؟ Oui. يلا زيدني شوية من راك فاهم. شنو؟ المسائل صاحبي. بغيتي تولي حمار؟ يلا دير خدمتك. علاش بغيتي معلم طويل؟ وشكون دابا اللي معطل الاخر؟ قلت لك قد اللعوب قاده بلا مزايده في الهضرة. خليني غا ندير واجب النصيحة ونزيد لخويا في المقلع هانيه. يلا بالي. دابا انت تتفكر غير في الجنس ياك؟ وفاش غنفكر وراني راجل؟ عارف، غير صبر. واش فكرتي في السلبيات، في الحوايج الخايبين؟ علاش زعما؟ الوقت اللي غتستعمل فيه قضيب الحمار في الجنس قليل بزاف، اغلب الوقت غيتسبب لك غير في المعاناة، غير باش تركب على بيكالا غيعذبك، خاصك ديما تزير رجليك باش ما يبقاش داك الويل مدلي، ما عمرك غتقدر تلبس اللي بغيتي، ديما السروال قندريسي والجلابه وسليبات الطيابه، فيما جلستي تخرا صحيبك غيهبط يسقي، العوازل الطبية نساها، اكبر واحد فيهم غيولي طربوش، ما تقدرش تمارس في خاطرك، ديما مخلي يدك على الجلدة لا تزلق. اما الجنس الفموي غير نساه، من غير الا عزيز عليك الحريد ديال السنان. مشكل ما كنت دبر لينا غير في شي بنت الناس تونسنا. انت بديتي تخور المنطق عاوتاني. عرفتي شنو؟ غنجيك من الاخر، عطيني غير اللي كان. هاك كرواسه. شنو هو؟ بقاو لك جوج امنيات. درتي لي الروداو. وبغيتي اي حاجة عطيتك اي حاجة. الله ينعل الالاعيب والاجائب ديال العروق ديال الوالدة رجعات. اسمع راس الدلاحه، بقاو جوج امنيات ياك؟ بقاو جوج. وشنو غيوقع من بعد؟ غنرجع للبراد والبراد غيتلف تيلقاه شي واحد اخر. وإلا ما عندي ما نطلب دابا؟ غنرجع نتسناك في البراد، ملي تكون واجد دير ليه شي حكه وغنخرج. وعلاش مزربني قبيلة؟ وراه انت اللي خرجتيني قبل ما تعرف اشنو باغي. علاء الدين، تلاح لا تفعفع الوالدة. انت تهضر ولدي. والو، غير مع راسي تنفكر. خرج بيع ليه البراد قبل ما يمشي. لا مالك مسطيه، مالك لا الوالدة، لا محتاجو. اش غدير براد قديم؟ غندوبو نبيع النحاس لمول النحيكه. ايوا انت تعرفها ولدي. امدرق عطاتك فاتحة من فلوس ثلاجتها. لقيتها حتى هي تتشكي، قالت لك طيحوا لها القناة، ما القناة ما فهمت والو. شوفي يا الوليدة، غير ارتاحي مع راسك، انا غنتكلف بكل شيء. يا ربي يا ولدي، من فمك الباب السما. في الوقت اللي علاء تيخمم في زهرو، صحابو ملاقيين مع الغريب وتيهضروا. جبدوا البراد. جبد الفلوس. بينوا ليا. وبين لينا انت. غتجبدوا البراد ولا غنجبد لكم المصارن؟ شوف، بل ما ديروا شي حركة متسرعه. حركة متسرعه. كيهضر بحال دوك المسلسلات المغربية القديمة. شوفوا موراكم. داروا لقاو موراهم عصابة، سناسل وجناوه وكلاب الغابة. شكون اللي طلع ذكي دابا؟ اسمح لنا، غير كنضحكوا معاك، حق الرب. اسمح لينا عمو، اسمح لينا، الله يحفظك. اسمح جبدوا لينا. البراد. والله ما عندنا شي براد. انت يلاه معايا للدار ودي البراد اللي بغيت. بغيت براد علاء الدين. سير عند علاء الدين، حنا نوصلوك حتى للدار لا بغيتي. ما نقدرش ناخذو بالقوة. علاش؟ البراد الا تخاد بالقوة ما تيخدمش. تسرقوا. البراد خاصو تعطى بالخاطر. صافي، الله يعاون الشريف. تبت تما قال لك الله يعاون. راكم معروفين. غنعطيكم 3 ايام، ما غتجبدوش البراد غنفنيكم. والله تنجيبوه. كيفاش غنجيبوه؟ انت اش كتقول انت صاحبي؟ اسكت اصاحبي، انا عارف اش كنقول. سمعوا، البراد ما يتسرق ما يتخاد بالعنف، بالخاطر. وإلا ما بغاش؟ ماشي سوقي انا. 3 ايام العد العكسي بدا دابا. مشى الغريب وخلى الصحاب في حيرة. القضية طلعت كبيرة، جابوا البراد يعيشوا، ما جابوهش حريرتهم حريرة. حرمش حرمش ما تقشع بعد الشمس، راه تشويك وتلويك وتدويك.